بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل وجنوبني وبني أن نعبد الأصنام ربي ما شاء الله. بس غير ربنا ليقيموا الصلاة ربنا
طيب عند بيتك ربنا ليقيموا الصلاة ما شاء الله ما شاء الله ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد الحمد لله ربنا ليقيموا الصلاة الحمد لله فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم ما شاء الله ربنا إنك تعلم ربنا إنك تعلم ما نخفي وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء
ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله. الحمد لله. اللهم بارك فيه. اللهم زد فزد. اقرأ ما شاء الله. اقرأ الحمد لله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله ما شاء الله. خلق الإنسان من علق. ما شاء الله ما شاء الله. اقرأ وربك الأكرم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله. ما شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله ما شاء الله. خلق الإنسان من علق. ما شاء الله. اقرأ
سبحان الله سبحان الله أكبر الله أكبر الله أكبر الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله الله أكبر يوم يكون الناس كالفراش المبثوث حبيبي سلمان جايين وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله سبحان الله الله أكبر وما